اليوم ان شاء الله البنات راني بديتها معاكم بهذا الفال ولا هاد الحكمه، قلت ن partager معاكم، نبداها لكم directement. راني نخلط خلط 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 جلط ونجبدو كاش وحده ونشوفو فالنا شا يقول. وهذا الفال راني ناويته على اي وحده شافت هذا الفيديو، نوية وشوفي شا غادي يخرج لنا. شوفوا اليوم شا يخرج لنا. راني رافده التليفون باليد اليمنى، c'est pour ça مانيش طايقة نحل الورقة. الفال ولا الحكمة شا تقول؟ يقول لك الرفيق قبل الطريق. Ah ben oui، الرفيق قبل الطريق. البنات كي راكم؟ j'espère تكونوا bien. نتوما تشوفوا هاد la vidéo، الى راكم مع الصباح صباح الخير، ولا راكم عشية مسا الخير. Bon، كيما تشوفوا البنات راني دخلت عليكم فلفله directe. L'essentiel، اليوم بعد مده طويلة ما درتش فيديو، بغيت نرتاح شوية من السوشيال ميديا وهاد الصوالح ومن اليوتيوب من les vidéos et tout، parce que كانت خاصني راحة. L'essentiel البنات، اليوم حبيت نشارك معكم هاد الفيديو عن روتيني اليومي. درت غير مقتطفات من الصباح، يعني ما درتش من الصبح ربي ملي نضت، non، بديت زعما واش درت للفطور اليوم. صافي كنت وحدي، سما قلت ندير هاد الفلفله. كما كتشوفوا البنات، كتشوفوا في هاد الحية بلاستيكه هذه، واش كيسموها؟ والله ماني عارفه كيسموها، هذه اللي نقوا فيها الخضرة et tout. زعما vraiment حاجة pratique. كما كتشوفوا البنات، زعما ماشي obligé زعما تحطي في طبسي ولا في باسينه ولا دير غير 15 mille. وانا هنا في مستغانم مشيت على حاجة عمار، دير 15 mille. كما كتشوفوا جاية مرفوده على ال potager، حاجة نقية تقلعي صافي كاع هذاك même هذاك كما كتشوفوا الفلفله، داك الوسخ تاع الفلفله et tout، هذيك الجلدة صافي تقعد ما تهوتش في ال potager هذاك، تقعد تسمى فيه هذيك في هاد la boîte، je sais pas كيسموها، rangement ولا aucune idée. نايضه نشوف كيسموه، كيسموها passoire، صفاية حوض المطبخ، passoire évier cuisine. وا passoire شغل كي الصفاية، هايوا صفاية تاع les fruits، تاع les légumes et tout. هنا البنات كما كتشوفوا راني نلم في هذاك الوسخ، ديروا في ال sachet صافي، الحاجة تقعد مقيه عندكم وتنقوا بها فيها الخضرة. Par exemple تشري خضرتك ولا تنقيها فيها، تشري les fruits تنقيها فيها. حاجة pratique وحاجه نقية وشابه وما تديش بلاص. كما تشوفوا انا هنايا نقيتها et tout ودرتها مور السباله. Voilà، هي لا سموها passoire évier cuisine، صفايه passoire. هذه هي البنات، كما كتشوفوا كملت هنايا ودرتها مور السباله تاعي ونقيت الحالة هنايا. بعد ما نقيت الفلفله تاعي et tout، انا جيت نقطع فيها des tranches كيما هكا، غادي نديرها ب la sauce et tout كيما خبرتكم البنات. Donc juste البنات ما تنساوش ديروا like و subscribe les filles، ما تنساوش دعموني شوية كي نشوف انا دعم et tout، نشوف هكا les j'aime، les commentaires، تبارطاجوا la vidéo، اكيد راح نولي ندير des vidéos à chaque fois. وان شاء الله نوعدكم يعني كل une semaine ندير deux vidéos، trois vidéos هكا باش نولي active. و même في الانستا راح نخلي لكم الانستا تاعي في ال description box تحت، روحوا ضربوا طلة تما وكثروا لي les j'aime et tout les filles، ونتمنى الدعم ان شاء الله. هنايا البنات بعد ما قطعت كاع الفلفله تاعي جيت نقليها. قليت هنايا شوية توم كما تشوفوا، قليت شوية توم، درت الدهان. وعلاه راني ندير الدهان؟ يا en principe نديرو الزيت الدهان parce que راني في مستغانم وراه كاين ازمة تاع زيت، ازمة تاع زيت البنات، oui ازمة تاع زيت صافي ماش كاين كاع الزيت في مستغانم. Donc رانا نستعينو غير اللي راه يشري الزيت دروك شو راه شرا الذهب، انا نستعينو غير بالدهان وصاي. Après les filles، هنايا بعد ما تقلى داك الثوم قليتو et tout، زدت هنايا الفلفله تاعي، درتها تتقلى تاني. و pour les épices et tout، انايا في الفلفله ما نديرش les épices، ندير juste الملح. كيما تشوفوا هنا ندردر شوية ملح ونخليها كما نقولوا تكتك في غردها. نقص كاع النار ونخليها تكتك في غردها. Voilà، هنا راني زدت الملح. Après مور ما هكا نحسها تقلات شويه، نزيد la sauce، نزيد كسموها، نزيد طوماطيش تاع القوطي. ما نديرش طوماطيش تاع الحبه، ندير طوماطيش تاع القوطي. Voilà، خليها تاني تتقلى معاها شويه، ونزيد لها فتيته سكر باش هذيك l'acidité تاع هذيك الطوماطيش تاع القوطي تروح، تقعدش هذيك، ما تحسوش ب le goût تاع في فمكم. كي تاكلوا الفلفله تحسوا بهذيك l'acide. Non، ندير غير شوية سكر parce que السكر يقلع l'acide تاع الطوماطيش تاع القوطي، même تاع الحبة كاع ديروا. وديروا شوية سكر فتاته، ماشي بزاف، شوية برقوق هذا. Après هنا نزيد فنجان تاع ماء كما هكذا، فنجان تاع ماء، ونخليها طيب في غردها. والفلفله ما تحتاج طيب parce que انا déjà من قبل كنت غير ما وريتكمش، كنت دارتها في الغاز، يعني كي نقولوا، يا ربي les mots راهم يهربوا لي، شويتها plutôt، شويتها في الغاز، فوق الغاز. ايوا هنا كما قلت لكم les épices، ما زدت غير الملح. الاولى درت الملح، ودروك نزيد شوية حرور وصاي، ما نديرش، ونزيد معاهاش حبه فرماج باش تطلق شوية goût شباب هكا. صافي، ما نديرش انا les épices. الا نتوما ديروا les épices في الفلفله، قولوا لي شنو les épices اللي ديروهم في الفلفله. نقطع، ندير حبه فرماج كيما هكا. ايوا صاي، هذا ما كان. Bon، après قلت نغسل ماعناتي تاع الصباح تاع القهوه، غسلتهم بالخف vite fait. ايا وقولي لي فين نتوما من le genre تاع اللي تغسلوا ماعين، كيما نقولوا تغسلوهم كاع، ايا تغسلوا كاع كلشي بعد تشلو كلشي، ولا تغسلوا وتشلوا، ولا كي ديروا؟ ça dépend كل وحده وكي. انا واحدة من الناس نغسل شويه، كي تعمر باسينه هذيك قبل ما نكمل الاخرين نشلل. وعندي حاجة تاني شغل même البنات، لازم نتوما زعما تعلموا شغل كي تبغوا تغسلوا ماعين، ماشي هكا زعما كيما نقولوا par exemple الطبسي بيه، كيما نقولوا، كي نفهمكم، زعما الطبسي ولا الكاس بيه بقهوته ولا ديروا تدخلوا في الرغوه. Non، خلوا الرغوه، يقول لك الرغوه لازم تقعد نقية. كما كتشوفوا انا toujours نشلل، après ندخل، نشلل ديك الكاس ولا داك الطبسي، après ندخلها في الرغوه. ماشي par exemple كيما الطبسي بيه بمرقته بصوالحه direct تدخلي في كيسموه في الرغوه. Non، الرغوه لازم تقعد نقيه. صافي، شلو قبل، surtout الا كانت غير تما. Par exemple كيما هادي ما تسحقش التشلال، معليش. كيما هذا ليك، وانا هنايا راح غادي نشلل هذا ال plat، الكاس هذا قاري. كيما par exemple هادي، ها شللتها شويه، هادي كاع هكا وشللتها تاني. شلل الصفايه، الكاس تاني شله عاد ندخله. صح، هنا نشلل، هنا كملتهم هادو. خصنا toujours البنات تعلموا، شلوا الصالحة من قبل عاد دخلوها في الرغوه، رغبوا طبسيكم ولا كاسكم ولا اي حاجه، وعاودوا تاني شلوه غاية. هذه هي اللي بغيت نقولها لكم. Donc voilà، parce que الناس ت remarquer، و même نتوما عندكم في الدار، لا بغا ما راكيش عند الناس ولا في الدار، لازم تكون تقعد الرغوه تاعها نقية، même ت économiser. شقد الرغوه توسخيها تعاودي تزيدي لداك الايزي، الرغوه توسخيها تعاودي تزيدي الايزي، زعما بزاف. Voilà، هذه هي البنات. و même قولوا لي في les commentaires شتبغوا زعما ندير، est-ce que هاد les routines كيما هكا ملاح ندير لكم كيما هكا à chaque fois روتين شنو ندير في الدار et tout. ولا c'est pas la peine. Donc ماذا بكم partagez la vidéo، دعموني البنات، ني باغي نوصل au moins 30 K، شوية 40 هكا ان شاء الله. غير نوصل 30 40 نولي à chaque fois ندير لكم des vidéos، يعني ان شاء الله ن partagez في رحبه des recettes ان شاء الله. ثاني رمضان راه جاي، زعما مهم حنا نقولوا ان شاء الله يا ربي لا يعني لا احيانا من ذاك الوقت راح ن partager معكم بزاف صوالح، des astuces، صوالح تاع ال cosmétique، صوالح هكا، صوالح تاع la beauté تاع المراة، des recettes. ان شاء الله حنكونوا في رحبه ان شاء الله هذا العام كاع. و juste شوية دعم البنات parce que ما كوش كاع تدعموني وما كوش كاع متهلين فيا. partagez في les groupes، الناس هكا شوية تعرف بلي كاين نانا chaîne، parce que راني نجبد من 2017. هي c'est vrai انا شوية راني كيما نقولوا مقصرة parce que ندير ونحبس، ندير ونحبس، mais معليش، هاد الخطرة غادي نزير روحي، نتوما تاني زيروا روحكم معايا. تاكلوا الكاوكاو؟ كاوكاو كارثة هذيك تاع الكاوكاو صاي. et voilà البنات، هذه هي الفليفله تاعي. وهنا كما قلت لكم راني سولو، درت شوية زيتون شوية بطاطا هيا. après ما كملت الفطور et tout راني داخله عليها comptabilité. كما على بالكم بلي نقري la comptabilité هيا. Donc البنات تنساوش ديروا like، subscribe، تلقاو فيديو.